السلام عليكم. واد حيس باقي كتقلب على matériel وكتفكر تدخل تريني وما عرفتيش منين تشريه وشنو تاخذ. اليوم غادي نوريك منين غتشريه وشنو خصك تاخذ باش تبدا l'entraînement ديالك. خصك تحيدها العكز. يلا تبعني نوريك. انا معاك الدحيش. ها انت اول حاجة نبداو بها هي السبرديل. السبرديله ديما في la salle، حاول تركز على السبرديله تكون ناضيه. تبقاش غادي ليا بصنداله la salle اصاحبي، منين جبتيها هادي؟ راه ما كايناش كاع. المهم السبرديله تكون خفيفة بحال هكا، ونوع في الالوان. تقدر تاخذ هذا اللون، هذا اللون ماشي ضروري تاخذ البيضاء. ها انت اخويا عندك عاوتاني شورطات ديال l'entraînement خفاف. المهم هو تحرك تمشي la salle بواحد اللبسه اللي تكون رياضية كتبان عليك sportif. هادشي اللي كاين. ومثلا نعطيوك programme ان شاء الله من هنا لبعد اللي غتتبعو باش تبدا l'entraînement. وهادشي كامل كنديروه ك motivation باش نعاونو الدراري. ها انت خاي تحيش ما عجبكش كاع ال sweat وكيجيك سخون في l'entraînement وما كتقدرش تريني به، حيت كاين اللي ما كيقدرش يتريني بكم. كاينين تيشيرتات بحال هذا ديال l'entraînement ديال 89 درهم الخوت، فيه الالوان، فيه اللون ها انت الازرق. بعض المرات كتلقى الوان الابيض والكحل، غير ما لقيناهمش دابا في هاد الالوان هادو. قلنا لكم واحد السركيله خفيفة ظريفة ونفس الوقت كان فيها واحد شوية ديال ال motivation بالنسبة للناس اللي باغا ترجع l'entraînement، لا اللي قاطع ينوض يرجع تريني على راسك. حيت دابا جاي البرد الدراري، واحسن وقيته ديال l'entraînement هي الوقيته ديال البرد. بنادم يتحرك وهذا، ويحاول على الاقل يدير واحد ثلاثة الحصص بعدا في السيمانة ويتحرك. وريناكم بعدا شي بياسات وشي حوايج لداخل كاين ما يدار اللي يقدروا يتحركوا بهم الدراري، حيت كاين اللي كيعكزوا الدراري غير الحوايج وشنو غيلبس فهمتيني، حتى هادي الاثمنه وشنو غندير وغندير، تيصدق ما داير والو. عماد، قبل ما نختموا الفيديو الدراري ضروري. بغيت نعطي الكلمة لخويا عماد يقول شي مرحبا. نصيحة للدراري للشباب اللي بغى يتريني ويتحرك. بنادم ينوض عشان يتريني على راسو، فهمتي؟ من القدام راه الصحة هي ال power ديال المستقبل، فهمتي؟ يعني ترينيتي على راسك راه تعيش حياة زوينة. اي شي زطلا كدا العيبات راه ما الخوار خاوي داكشي بالروج. كاين اخويا عماد، يعني حرك بنادم. كاين واخا ما اخويا كاينش عماد الوقت. واحد التساؤل، كاين ديال اللي الوقت. كاين اللي هذه اللي بغيت نسولك عليها. كاين اللي تيقول ما عنديش الوقت، وكاين اللي عنده وحاول الوقت ما أخويا. كيكونش عنده الفلوس، وتريني، وملي كتجي الفلوس عاوتاني تقول لك عاوتاني الوقت ما كاينش. شنو تريني تقدر تقول هاد نص اللي كاين ولا ساعة المشكل؟ و 20 دقيقة ما يمشي على la salle ويرجع، راه كتصول راسك تحس براسك مزيان. Vrai. يعني بلا بدل غير داك الروتين اللي الروتين كتعيشو. صاحبي، سير على la salle دخل وخرج، راه تحس بعقلك راه تبدلات فيه شي لعيب. النهار الاول دخل وخرج، النهار الثاني من دخل تمنى تريني دخل وحرك تريني عادي. وحرك وعجبك الهيت الدراري. وحط حطها، فهمتي؟ ها الحوايج راه كاين، مادام بغا يلبس كذا تلبس مع راساتك كذا وسير حرك على راسك بالرجوع. ونتمناو من الشباب يبعدوا من البلي. هذا هو ال message اللي ونيشان بغينا نوصلوه من هذا ما الفيديو هذا. صحتك هي الاولى، تهلا في تريني على صحتك، راسك تريني على راسك، صلي على راسك اخي هذا، وتهلا في الوالدين. هذاك الشيء اللي كاين. شكرا لكم الدراري على التتبع. هذا فيديو كان خفيف ظريف، بغينا نحركوا فيه شوية الدراري اللي باقيين ما دخلوش la salle والدراري اللي كيفكروا يترينيو، بغينا نحركوهم شوية، نعطيهم شوية نصائح، اللي نصائح حتى حنا تناخذوهم من عند ناس اخرين اللي تيفيدونا، وتنبغيو حنا نفيدو وحدين اخرين وهي غاده. وشكرا لكم بزاف، تسناونا ان شاء الله غادي يكون جديد ان شاء الله، فيديو عاوتاني ان شاء الله راه قريب ما بقى والو، خدامين عليه. شكرا لكم الخوت، تهلاو في راسكم، تلاقاو في فيديو جديد.